الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. وقال عز وجل: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: يا علي، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. بارك الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم احفظ القدس وأهلها، أمنها وأمانها، ليلها ونهارها، رجالها ونساءها، كبارها وأطفالها. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل الكفرة من اليهود والنصارى والمشركين والمنافقين برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروني يذكركم واشكروني ولا تكفرون.